حنتي كوسخلمي ولا شير كقبر إني صحفتي رأي وايهم أبني حدار مش مقال ساتفو سبات كسعبون زقبون متكلات ياتبل متكلات مش مقال يزبلن زي انتري وانا لهم تقدميتي ممماي زعرغن قال لي زي عرغن أما سرتو استبالاشو سلازخونس يعرغ دي يعرغ سخت ما ميولك هذا حدا جزيس فلاليخا نتنقر تعرفه يعني زي أبي وزباني فتخلعي متكل مهلا دليت اللوم اللي قعروك انتست مقدعات حيلو انتست نهار هالليو كعرق زي اللي تخوينو خنباسي بالله تا سالسيت متكل دتكمل عنه متكل تصني الكامس معه تصني اللي يتسمعه بدالي يخون تبدالي خزارب كله تصني اللي يتسمعه كلت يوم كاخسمع لهم تفلتي يخون مش تا I don't know, counseling كم تتكمل عليهم تا foundational حقي دبلواس تصني الكامس معه أما تصحف إيوب قالك كخما يلو نتصنعكم زياتكم تصني لكم سمعني نتصنعكم زياتكم عينيتي تصني لكم سمعني تصني لكم سمعسي درجة 500 تشجرس أتنفس الكائن ثاني فوق سويت سلسة سمعي تسمعي يزول سمعي هذا حري أتصقع زي موسادك كنا عرق لنا خيرنا أودا سلزخونا مستسقوت أنست سلزخونا مس دكنستيو كنو جنال زجر ماكم كسا حاجة خبزستو عالكو وجن وسيدكا سعرك خمس سايكل سلسة زي موساد فتخليتي سمعك زي مزراب حجي هذا كيسيس تسوي إذا نجرني مو سوي عندي 5 دقيقة بالليل ليش نتاسبيت نجريا أو أخلو خينا تحاول أقول دبلا مليس تاسبيت زبلته كسح مود دعتات بتصح تزبلوا 5 لو عيت زاربني خا زباس تخوينو رقيت كايو 5 تبهلي حاسب تحت كيدي تا I think شاد شيء تلا تكون دلا من داي تاجر انت عتا تبقى اسم دلا identify حدا كسي أبعرك خنا أدخلنا ساي بايسوم سدين فلن يقرب لنفسنا سلازم we have to identify the problem شعو تا دحري أزقت لها زي مستحفار تا مثلكم اوكي I know بيني ما يكون بدالي يوردا بدالي قلنا بقدمي وانت دا يوردا صغيخ بدالي تيلا بينيام سعاري يوردا تسعاري تفتير الخير دلهم أبي ودك يترف وين دفيت وين فتير كام خادكوا تصبغ يكون هجي انتاي تكمانه دفيت situation كله يزدلي كلتيوم نفقاد أملاخ التسعرو خونو لك قلتي تبدالي نفقاد أملاخ تلعت سعرو ملكا كلتيوم سعرات كوينهم تلع متيوم نعرقي دعمي سلازي قال لها بتخون سعوز قبعنا متكلات كتوسدوه إليه مباباي زي عرغن حارم هلا ودليت صني الكام سمع صقع زي موسى حجي إزي انت زريكم تديتيل سناتو قفي حيرا ايوه نناتو زرزر علوم مالتي سلازي حجي زين وكعا وسيخلكم على الغزم حواتي قال لنا هنكون تسفا يقبر سمهر حفتي مرعا قداسي حواتي سلازي استمرعنا هنا سبكوين نازل لنا دحر مدحنات أقداسي نوسدو سقومتي مرعاي دمصل تاي زمص انتي مالتي مرعات تليا مرعاو تلي انتي مالتي مرعاتي سلازي سنبت كتمرعو تدالو يخبرو حوي ناملاخ سبحاتي خنو اب حدا بيت كريستيان اب كارتوم بخمزي بزعب حدار مهاركوسي اب تعامتتي اتن يملخو معلتاتهم بناي مرعا تزانابيلن مرعا قداسي حواتي سلاز استمرعنا هنا سبكوين نازل لنا مخنياتو دحر مدحنات أقداسي نوسدو سقومتي مرعاي تمالي قرب قلتو خمز فتنكو زيرو رحكت زلو زمدنا دك سباتسي أمرعات راي زلو لازم زعبو مخبل حتو يلن تخينو تخيلي خاطو نابت تمرتي آمين እግዚአብሔር አመንጎናለሁ መተው ሆነና ምንት ብዛዕባ ግዜና ቁርብ ክብል ግዜና ምጥልላም ዝበዝሖዩ ኣብ ልባ ዋልድ ድሌት ፈጢሮም ልበና ቁሲሎም ዝሓደጉና ወዳት ቁጽሬም ውሑድ ኣይኮነን
أزوتيرهم نابابايتن بممللاس أو لبتنا والد رايزي كوني أو لبي ولدن كي ترفد ليت فتيرهم نقعزو أمنت مصرف زخون زيت دلي ملختي قديفهم كابابايت أحد زرحقوا ودات بزو حابيث نتي أبحث اختفال علي عدل زهب ممرحي مصحف قدوس تتغيمهم بيت سبن حبرة سبن زفلطو عو حتى فتيمهم زتلمو إذا بمقبار دما لبي أحاتهم ترايزي كونس لبي ولدن لبي حبرة سب أوجيهم أبيت أملاخ زملالسو ممارستي أوداتن أوالدن بزحاتهم نبو سبو مستحتا دموزن مبقول عدن اتوم زحاتتون من تخفلتا اتصلي اللو ألخو إلن نمنفساوي حقي سقاوي مخنيات ويكا نسقاوي مخنيات منفساوي حقي منفساوي مخنيات يبن زغربا ممارس تاول الأوالد كأبزوحاتين بتخوا خالو وقنو دما زمنا توم زيد اللي يخلط تجافات بزعبا مرعا أزيهم بزوحاتين بتحد وقن كي تمرعخا مراق بتخال وقن كا مرعا زي بسلو مالت أزيو بزيو ببا ست حمس حدار بزيو من فللاين مت للامن بزيو فتح بزيو من تأخاب بزيو إذا cohabitation زبار كم تتمالي حدا خبتم زكاتات لنا زنبرو حتى نزفتن تفتاتين كحتاتو نقول لاي حتيات غيركا بحوي كي تقاتل كي تصرفنيخا قال كيدان كاب قال كيدان وصايس تولد قلعت بزحاتهم زموت بزحيو زمادو انستي زلو ابايت بزحيو زشكونو زتدهلو سبوت زلو ابايت بزحيو مرعا نغيزياون تفلاون مخنيات وي طقمي يغبرالو زتمررو ولود زلو ابايت بزحيو اتحزادقوم زطفوم زلو ابايت بزحيو من محدار بيتهم زطفوم ولد بزحاتهم زبزحي غزمين مركاب زغبر ملعب بزحيو ابز غربا غزي سمعكم ما تخونو 10 عامت غنا غيرالا اريغا تخون يا زازانتا زي اب تعدنا سي نحده امارز بلو سقاين بلودا امارز بلو ودي نعا ابو اني يوديت ابوي غبر ميكائيل نغالو 100 شح غزم خبوا تداليوم اللومو نعته مرعا وايلو عركو مو 120 دا سمع له خنديلو سلم زي مرعا خبت قند تحستوناي مواسبتي مركاب إلكا نمتقلل إلكا وين قداماوي ملك إلكا يقبر نريق لنا نحاسوت مرعا بزيح حكينا نحاسوت مرعا وري بيزنس يسبالمش $10 كبكا يمون عن حفتي تمريع 5 لي ويكا $10 كبكا يمون عن حوي تمريع خلي مصي مرعان فيزا وين فقاد منبر بزحي ابزي امريكا مصنعتي ناي 2008 انتي نغير مسلكم اب عامت 50 شح حسابات بمرعاياتو بني حسوت مرع فلطو خايم حجي اغلين ستيتس نناتن حقي هانصاندين حاده مرعا مستمرعا 2 عامت كال خيم صقصن حلو مخنياتو غليمسي اب عامت 10 شح غليتو خينو نغد تغير سلازخونه كيدان كسعموت زي كونس كسع أمريكا كسع كندا كسع أوروبا خوينو هكذا رينا لنا محبر قويتها بزحات سنقولنا نحس أن مرعان نحدارن مليان ريال لنا موسبوت خارمو زلو علامة سحيتو نتبع أملاخ تمدبلو علامة زي كونس نمدراون تافلاون مخنيات كبر نريال لنا قناخي أبحدار أمرعا زقبر قبن اتمسرات قال كيدان زخونا أملاخ እግዚአብሔር ሸለሊሎ كحالفو يكلني بدل دك ህዝብና ድማ መብዛሕቱ ኣመርዓን ሓደረን ስለዝኾነ መውቃዕትና ከቢድ ይገብሩ እዚ ኮት እንተገይረ ኣነ ዝገብሮ ዘለኹ ኣይተሰከፉ ይኹም ግን ሓደ ግዜ ኣብ ዓድና መጽናዕቲ ተገይሩስ ብወግዒ 25 ሚእታዊት ሃብቲ ዓሳና እንተንገፎሲ ኩሉ ህዝቢ ኤርትራ ፀጊቡ መትረፈ ንዑ ገፊፍና ኤክስፖርት እንገብርሲ ኩሉ ሰብ ዝነብረሉ ገንዘብ ተረኺቡ
بدحان من برنيرو زبل مصنعت مصي اب الدواباي كاف التلفزيون كا سمعنا بعدنا ግን حج ጥሜት አለ حق انا جهم قالهم بري سبسيدايز تزي غير كلهم كو باታው يمكن نبري كلهم تخوينا انا نطم زلنا ጥልመትና ነዚ አቃልዕናሉ ሓዳር ምህዞ አምላኽ ስለዝኾነ ቅዱስ እዩ አምላኽ ንሰብ ክፈጥር ከሎ ኣብ መጀመርታ ሰብኣይን ሰበይትን ገይሩ ብምፍጣሩ ምልአት ናብራ ሰብ ኣብ ቅድመ አምላኽ ብመልክዕ ሓዳር ምዃኑ ብግብሪ ገሊጹ ኣሎ ሓዳር ቅድሰብ ስለዘይኮነ ሰብ መልክዕ ሓዳር ንምጽባቕ ካብቲ እግዚአብሔር አምላኽ ዝሃቦ መመስረትን መደልደልን ሓዳር ዝኸውን መምርሒ ዝበለጸ መምርሒ ክቅይስ ኣይከኣለን ስለዝኾነ ድማ እቲ ብመንግስቲ ሃገራት ብተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ዝወፅእ ንሓዳር ዝምልከት ቅዋማት ክንድን ዝምድና ሓዳር ዝድልድሎ ንሓዳር ዝሕምስን ዝሕምምን ኣብ መወዳእታ ከዓ ዝቐትልን ኮይኑ ንረኽቦ ኣለና ከም ነበርቲ ዝዓለም እዚኣ ካብ መፅሓፍ ቅዱስ ብዝረሓቕናዮ መጠን ግድላትና እናበዝሐ ይኸይድ ኣሎ ቅድሚ ብስልጣናት ምድሪ ዝወፀ መምርሒን ፖሊስን ብመፅሓፍ ቅዱስ በትልዑል አምላኽ ማለት በዚ ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ሰፊሩልና ዘሎ ነባሪ ሓቂ ክንምራሕ ቀዳማይ ክንገብሮ ኣለና እቲ ሕጊ መንፈስ ዳይ እምበር እቲ ሕጊ መንፈስ ምስ ሕጊ ናይ ነገስታት ኣይፃረርን እዩ ሎሚ ኣብዛ ምድሪ እዚኣ ዘውፅኦ ዘሎ ሕጊ ወላ ምስ ኣምላኽና እውን የባእሰና ኣሎ እቲ ናይ እግዚአብሔር ኣምላኽና ሕጊ ግን ኣብዛ ምድሪ እዚኣ ሕጊ ኣምላኽና ገበረ ዝነብር ሰብሲ ነቲ ሰባት ዘቕሞ ሕጊ ምድሪ ኣይባእሶን ትذكروا حكيت مز حجزي ኣብ ገላትያ 5 ምዕራፍ ትሕጊ መንፈስ ምጽርዝር مز حجزي ዝጻረር ሕጊ የለን ምስ ፍቕሪ ምስ ትሕትና ምስ ትዕግስቲ ምስ ለውሃት ምዝዮም ዝበኣስ ካለ ሕጊ የለን እተን ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ዘለዋ ክልተ ዓበይቲ ፍርድታት ቁጣ አምላኽ ኣብ ዘመን ኖህን ኣብ ዘመን ሎጥን ዝኾነ ዝክር ወዲኹም ስለምንታይን እተን ፍርድታት እየን ተኸሲተን ኣብ ሓዳር ንዝግበር ገበን ንመውፃዕን ኣብ ዘመን ኖህ እቶም ደቂ አምላኽ ዝዝረኣይዎን ኣዋልድ የእትዉ ነይሩ ክንዲ ዝደለይዎን ኣዋልድ ከእትዉ ይኽእሉ ነይሮም ኣብ ዘመን ሎጥ ከዓ እቲ ብግብረ ሰዶም ዝፍለጥ ሓጢአት ገኒኑ ነይሩ ስለዚ እግዚአብሔር ኣብ ሓዳር ንዝግበር ኣበሳ ስቂሉ ስለዘይርዮ ብፍርዲ ተገሊጹ ለሞን ኣብ ምድርና ዘሎ ፍርዲ ምኽንያቱ እቲ ኣብ ሓዳር እንገብሮ ዘለና ጌጋን ጉድለትን ኣብዛን መጽሐፍ ቅዱስ ኣርሒቓ ሰባት ብዘውፅዎ ሰብኣዊ ወይ ምድራዊ ሓሳብ ጥራይ ንምሓዳር ክትምስርትን ከተመሓደርን እትፍትን ዘላ ዓለም እቲ ኣብ ዘመን ኖህ ሎጥ ነውሪ ዝነበረ ንቡር ኮይኑ ንሪኦ ኣለና እቲ ብኺዳን ዝጀመረ ሓዳር ምትዕምማፅ ዝበዝሖ እዩ ፍትሕ ኣዝዩ ብዙሕ እዩ ካብ ብዝሒ ፍትሕሲ እምበር ዶ ስድራ ቤት ክህሉ እዩ ኢልና ናብ ንሰግኣሉ ስጋት ወዲቕና ኣለና ግናኸ እምነት እግዚአብሔር ክሳዕ ዘሎ እቲ ኣምላኽ ቃል ኪዳን ኣብ ዝፋኑ ክሳዕ ዘሎ ብቅዱስ ኪዳን ዝረኸቡ ወይ ብቅዱስ መውስቦ ዝረኸቡ ኣቦን ኣደን ዘለዎ ኣባይቲ ክህሉ እዩ ምክንያቱ እግዚአብሔር ርእሱ ብዘይምስክር ኣይሓድግን መውስቦ ቅዱስ ስለዝኾነ ሓዳር ብንጽህና ጥራይ እዩ ክትሓዝ ዘለዎ መውስቦ እንታይ ኢለ ገሊኦም መምሃራን ተስዮም ኣሎ ኣብዚ ቤት ኣምላኽ ኣብዚ ኤርትራዊት ቤተ ክርስቲያን መውስቦ ሴኩላር ይብሉኻ ምድራዊ ጥራዩ ነኖ ቅዱስ እዩ ቅዱስ እንተዳይልና ናብ መወከሲ ክረኽበሉ ዝኽእል ወይ መምር ሓዳር ክንረኽበሉ ናብ ዘይንኽእል ድርቢና የለና ከም ድላይ ጌርካ ክጅምሮ ይትኽእልን ኢኻ ከምቲ ኣምላኽ ክጅመር ኢሉ ዝሃንደሶ ኣገባብ ጥራይ ጌርካ ክጅምሮ ከለኻ ሓዳር ዝፅበቕ ስለዚ ከዓ መስለን ብዕብራውያን ንመንዝራታትን ንዘመውተንሲ ኣምላኽ ክፈርዶም እዩሞ መውስቦ ኣብ ኩሉ ክቡር እቲ መደቀስ ኣሚን ድማ ዘይረኸሰ ይኹን ይብል መውስቦ ኣብ ኩሉ ክቡር መውስቦ ማለት ኮ እንታይ ማለት ምዃኑ ትፈልጥዎ ዲኹም
موسوبة مالت اتبقال كيدان زجمر حدار مالت أمين مالتك اتقدامي تسبيتو نتسباي أمينو تبهال اتقدنا مجمريا سباي نتا سبيت انت يبهال أمينا يبهال سلازي كم خوينا خنبري أملاخ زدلينا قويتانا يسوس كريستوس أبتن فتح زملك الذهاب وممرحيتا أنكم مخنيات فتحت كون تخل تنكي زموتيا يبل ماتيوس 10:9 مخنياتو اتي زمو سب كسعب نستحاز ملس كابتيمس أملاخ زنبرو ناي منفس حدنت زتفلي على ونيايو بمخنيات تازفت سماخا كابتيمس مواسبتو زنبرو حدنت ناي سغا يفلال زفل استفلي نتصول كوينو يتصنح زموت سغاوي متنخاف زساتف حاتياتيو سلازخونه دما كاب سغا اتحادي ناب سغا اتخال ازم حلالف غزياون نبارن حمام كله خمس خيل مستوعل صبغ كيتمرعخا زغبر سغاوي تراخبو زموتي كومين لا كليل خنزاربو سلازي كأن اب غزارسنا سلازي فردنا كو يشغر كو يندل اواتي كم ابالات زابيت كريستيان زيا اذا قلال نجر انت دا سحيتنا كالخن فلط عين خلينا اب كبابينا دلايم يغبروا ابسا غبرلو اب عليهم كا قطع عامله خنصلاليلو نعنا ولدنت منفس رخبنا غنا حاتيات زبحالالو زموت كا حاتيات درجاتات هنصت حدار فليز بلا زمدنا كوانت خوني حدار غنا ركب وي زمدنا كم كل خال زمدناتات دما زحالفو درجاتات الله تن تقيسين زلخو درجاتات زمدن حدار 4 حدار زمسرتلو درجه له حدار زفتنلو درجه له حدار زسخنلو درجه له حدار زسلطلو درجه له زين حزون اسك 4 درجاتات حدار انتايلنا حدار زمسرتلو الله دحرايك تقصوي جن كابتا ليلا جميركا خص حد عامت اب حدار زصنحو حدار زمسرتلو درجه نبل دحريو جن حدار زفتنلو درجه حدار سلامنتا يزفتن ناي دحر بايتاتات فلل يالونا ناتين ناي بعلت بيتين فللي انت دا نغيركم اني اب ايرترا توليده ببحال ايرترا زعابيخو هايمانوت سدرابيتي اورثودوكس توحدو زخونه سبي صنح نسخا اب سودان توليدا ببحالي ناي ميدان ناي سودانن تصليا زعابيت ونجلاوي امنت زلوم سدرابيت زعبي وي سلازي بحاجه غزي خلتينا تقطم كنبل نخلي لكم تحسبوا غزي يوسد سلازي ابز غزي زنتاي نبل حدار زفتنلو درجه له دحريتا عامت نحصنوت مودانا اتي دحريو معبلاوي خنوتات زي مرردا يمص ببينوم دليتات ببينوم تحساسباتات يمص سلامنتاي زنغركم الله مسلكم حدار كتاتو خلكم كمز ايتصبيخون كمز صنحنا ايبلكون كيتبلمو ورنتم قدامو زمرعونتاي كمزم خرمكم نغركم دو نزي مرردا اتدالو يدبلو نزي مرردا اتدالو حجي غيا خبل حدار زمسرتلو درجه نغري سميعو زغبرو كله بيتو ابكو حسره سرح بالحساب اي مسل ابكو حت سريتا يمو ايودقن من يسبايزي نجر قويتانا يسوس كريستوس سميعو بيتو ابكوحي يسرح سباي احواتي حدار انت نسرح لينا خوينا بيت نسرح لينا دلنا بيت كنسرح كلنا بينا نسمع يا بتي قويتانا يسوس كريستوس زبلو قال ممرحي مصحف قدوس ام مصحف مثالي 24 بيت يهنص يصنع سلازبل حدار كم هنصاي هنصاخا صنع انت خنيو نبرتو زتامامن ام مسرتو حد هنصا اب مسرت حد هنصا زغبر جيغا بغزيو انت دا زي تاريمو قليل يكون كم بحد شخص رح زلك لذا ام مسرت جيغا خاين غبر من تفلطت يدليناي كمودما مسرت حدار صنع كون تدادليو اب مسرت كيتغاغنا خنغبرلنا مسرت حدار صنع كون زكال تفاليتكا عقم خان دخم غون خان غمغيمكا
مخسب كان كسارة خان فليت كان تداتي خيو عدميو خاق سعموتي خون شو حدار نتخاف حدار زركب أورا مخسب نمركابيلكا ترايو خقبر زلو إتخام مرعا كامرعا زركب قدامين كندن مخسب نايمولو موائل محازا مركابي زي حزوايهم سلامنتاينا نمرعو نايمولو موائل محازا خنركب عدمينا ملو مسانا أبو جن تحزيلهم زصون حس أجاتات اللو نقليهم يخون لهم نقليهم كا أيكون لهم قليهم يولدوا قليهم أي ولدون إتون كولدي لهم حدار كجبر زدلي أنت زي ولدوا أبشجرهم زاتو حكي كي تسحقون نمبر بعالت بيتي كمرعوا خلو خسي مو الناس لهم من أرجع يقن إنه سلزنا برس سنة 4 كل عتول اللي دخيله أمبي بلت النسخة فقر حزواس لزنا بر حراي لاتني ناي فيبن انت إزبال ناي تنسي جزء كبيديو نام لسه ياتن كلنا وارح تودن سلزي تاز فكرة سبيتي الناس ساقيت كابك تنبر نحن سلست أخلونا لنا تطولنا لنا حجي تلازخ تولد علامة غيركا كتمرعوا يقباني خالق مخسب كتركبي كخمز بالكو غزمي فيزا زيوم زبالو علامة غيركا حدار كتقبرا يقباني ونايملو موال محزا كتركب إلكا تراي حدار مسرت له درجة كاب غزي ليلا صحت صنوت زودا زلو غزي يتقالل ابز غزي زي تلالي تفالت تدلالي تتحتاتت توسن غزي مرعات مدب قال كيدان تتاتاتو موت مرعو شعو حصنوت يخون اب مصحف قدوس انت دا ابزداغم انبيبنا مبل 14 معراف حدا سباي حداش سبيتي انت اتوي كبيد سراح ايصعنو نابوغ ايخيد نتا زتوا سبيت دا يحقسا እንዳይ ማለት ይተዓመት ሙሉ ከመ የርካ ስጋዊ ተራኸቦ ከም ትገብር እትማሃረሉ ጊዜ ስጋዊ ተራኸቦ ሓዳር ብምግባሪኻ ትጅምሮሞ ገሊው ከፈለጥ ካዮ ስለተአቶ አሸኸትኹ ግንታ ጊዜቲአ እትማሃረላ ጊዜያ እዘን ጠቂሰን ዘለኹ ትላለ ትፋለጥ ትደላለ ትተሓታተ ትውስን ጊዜ መርዓት ምድብ قال كيدان تتاتاتو شعوخا حصنوت يخون زبلا درجاتات حدا بحدا تدارينين قالين متتتاوسب زفقداين قالين غنا متتتاوسب زيفقداين وقعتا زحدر الليله كيمرعو زدلي ودن زاخلت قالن بزخون استفتر غاطامي كلاله يخوليو بتخال وغنوخا اتودي نتا وقعتا زحدرتلو نتا وقعتا تحدرلو قال بماكلنت وي بليلا سب فلتا يخلي أزمات يدوم كأتو يخلي سلزل ليلا متزتاو سدرابيتن فتوتن عرخون زفكد درجة ركب ودنقوالني مسابات من الليلاي نمر عيل كاترا يكونن جزات صفحات جزات ركب كا تسفحيل كا مسابات كتلال أدلاي أمون قشعو كابتن استلال خيين وقحت بلك قال تركب ويكا خابتو متلال خيوم وقحسب لك ودي تركب مو تقصلو خا نمرعت بصح سلازي ازي متتتاو سب زفقدي كل غزيسي يغرمكم منفساو غيرنا ايبلني امنفسنا يزبلو انت منفس فلطو ديهم اوفر سبيريتواليز كنغبرو ندلي نمرع نعسكي كالب حوي اذا ابزي كبابي زلا غولسي نايس تخونكا مسيلاتني امور ايامو تلاليا انت بلكو اما صيلو دي ويتمرع وايليو دي انت دا እግዚአብሔር ናድጊ ተጠቅሚልና ናምን ኮይና ናዓይ ውሉዱ ክትቀመል ያይከለኒ አምርዓ በጽሕዲዩ ንخላለዩ ሰባት ዘይጥቀመለይ ብፍላይ እዚ ዘለናዮ ናይ ስደት ኩነታት እቲ ናይ አወዳትን ናይ አዋልድን ዝርጋሐ ዩኒፎርም ይኮነ ኣብ ገሊዩ አዋልድ ይበዝሓ ኣብ ገሊዩ ኸ አወዳት ይበዝሑ